بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المبعوث إلى الجن والإنس والأسود والأحمر، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا طه صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ببعد ما في جميع القرآن، حرفا حرفا، وبعد لكل حرف ألفا. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرون، وعدد ما غفل عن ذكره